السلام عليكم خوتنا العزاز. الان رانا في قصر بوسبغون، راه معنا ال guide الحاج. خونا الحاج. مرحبا بكم. هي واش تحكي لنا على هذا القصر المهجور؟ القصر هذا ماشي مهجور. ماشي مهجور قصر. Grâce ماشي، اعوذ بالله من قلت انا كون ماشي انا كان مهجور هو. دروك لا، راه عالمي دروك. اصبح وجهه والله سياحيه. يصبح عالمي، ماشي غير يجوا les étrangers، يجوا les Européens، l'Asie، l'Amérique latine، كاع يجوا، الجزائريين يجوا. بالك انتم اول مره غادي اليوم كي تزوروه غادي تشوف تلقى حاجه اخرى. الله يبارك. شكون عاش هنا في هذا القصر؟ امازيغ، جزائريين امازيغيين. اخي الامازيغ كانت l'Afrique noire jusqu'à السينيغال. بربر. كانت كاع امازيغ امازيغ، ومن بعد كي دخل شوف الاسلام يعني الناس طريقه عربوا. البناء bon تاعها. les palmiers بالنخله وبالطين، هذا ما كان. النخله والطين. تلاخت تزيدان، تلاخت c'est بالامازيغيه، تلاخت هي الطين، تزيدان هي تاع les palmiers. لقيت مسجد كيما هذا في الغوفي. دوك نوريك. في باتنا في الغوفي. دوك نوريك مسجد فتحت الاسلام 9 قرون، غادي تقول لي تحسب روحك جديد. الله هيا. يبارك. بسم الله. هيا بسم الله. مرحبا بكم. Bon هذه كي ندخلوا هذه الساحه هذه تجمعت بالامازيغيه، قبايل يقول لك تجمعت، حنا الشلوح نقولوا الجماعات. الجماعات هذه كانت اي مناسبات ندار فيها هذه البلاصه. لقينا في واحد الدشره في بدايه القبائل ثاني. كاع. هكا. كاع شوف. تجمع. كاع القصور. علاش ما كانتش maire ولا شاف الدائره ولا كانت الجماعه هي اللي تلعب دور تشرافين تجمعت، كل واحد واش يقول. كاع الامازيغ يقولوا تجمعت تشرافين. هذه كانت هي مناسبه ندار هنايا. وهذا اغر جديد حي الزوج. كي تسمع كي تشوف. هادو أحياء يعني. الماء. كاين في حي شغل كيما باب الحاره. كاع على وين راه. اغرى جديد وشنو؟ نروحوا منا نشوفوه. حي جديد. روح من روح كنا. نحب البيوت المهجوره. الامازيغي الافريقي ما درتش côté تاع. Bon انا هالخدمه ديالي. La peinture. هذه انا خدمة. C'est un don. هذه كاع الخدمه ديالي، هذه كاع هدايا تاع les ambassadeurs، الحرس الجمهوري، وزاره الدفاع روسيا، هادو كاع الخدمه ديالي. انا درت tatouage الامازيغي الافريقي. الامازيغي الافريقي. واه ما درتش امازيغي côté قبيلي ولا شاوي ولا شكون صحراوي. الانوار هذايا هذا تصيبو عند شاويه. درت شاوي، درت قبيلي، درت هذا صحراوي. Voilà، هذا درت الانوار. تركي، درت سينيغالي، malien. صح، هذا صح. هذا تلقاه عند الشاويه وكاين ثاني في وشنو اللي كنت نعطيوك 100 مليون فيهم؟ توارق. انا راه قله. قلة. هذه 100 ما مليون. نخدمهاش، كون نبيعها. صاي ما عاودش نكسبها. تعرفش تخدمها. Ça y est la puissance راحت لي. فهمتك. هذه قلت لها 200 مليون ما نبيعهاش. 200 200 مليون. مليون تروح تكمل. قله ب 200 مليون. ما تروحش. انا قلت bon هذه c'est magasin ديالي، كاين magasin، l'autre magasin. هذا طائر. واه. هذا واسمه؟ اسمه بشيره، تبشر. بوبشيره. بوبشيره. بوبشيرة. هذه كانت كي تبشر لك الصباح تجيك بريه ولا تجيك journée mandat. شابة. بكري وقت à l'époque الوقت اللي كان غير ال colis ولا بريه ولا. دقيقة معليش. هذه بوبشيرة هذه نعطيك ثانيك معلومة. هذه واش كانت تدير؟ هذه كانوا يربوها في المنزل. في المنازل تاعهم يربوها. هي تعطيك دقيقة. دقيقة. بوبشيرة هذه واش تدير؟ هذه يربوها في المنزل، كل منزل عنده عش تاع بوبشيرة. هذه واش تدير هذه بوبشيرة؟ كي تدخل الحية للمنزل تولي تنوض تبدا تزقي، كي تبدا تزقي دير الصوت هذاك، اهل المنزل يعرفوا باللي كاينه حاجه anormale يدخل المنزل. هذه الله يرحمهم. هذه تصويره تاع الرئيس. هذه عماته، هذه اللي طويله منا يما الله يرحمها، ومن بعد الرئيس خالتي الله يرحمها، وانايا هادو عماته الله يرحمها. صحيح. الله عاود. Bon بسم الله الرحمن الرحيم. انا قلت لك نخدم bivouac، les randonnées، ونخدم les familles. هنا في المنطقه. في بوسمغون. في بوسمغون تجي عائله نعطيهم مفتاح يروحوا للسكنه. 200 الف الليله. الليله bivouac نعطيهم الجرده. متوفر فيها. موفر كاع واش ما تجيب والو. اخونا الله يبارك خدم مع les Allemands، خدم مع الطلاين. مع العالم كاع. من بلدان العالم كامل جاو معاه. بيا الجزائر وخاصة بلاد جدودي. بارك الله. هذه هي. بارك الله فيك. ما الحمد لله ما خصنا والو. Bon هذا خدم bivouac هنايا، وقلت لك ثاني c'est un اخر راني كاين في Algérie Alicante وهران، ومن عندنا في الصحراء الجزائريه كامله. السياحه دينيه وثقافيه، ما تنساش بلي كاينه زاويه هنا الاتباع تاعها كاين 540 مليون نسمه في العالم. هذا رئيس تاع الجامع، بصح انا ولد خالي يعني ما عمته الله. الله يبارك. ايوا هو رئيس كاع تاع الجامع ماشي. شغل. ايه هنايا قصه. الله يبارك. المقداش، ها الشكوى هذه هي. شحال عنده هذا المسجد شيخ؟ 9 قرون. دقيقة معلم، معلم، دقيقة، نعطي له واحد المعلومة هنايا. معلومة هذه، شوف. نضيف له تاع القوس هذا، واش معناه؟ شوف، القوس هذا كاع تاع المغرب العربي. صحيح، فهموا فيها. شوف، هذه كانت كي شغل نفس l'architecture تاع المغرب العربي. كنت تروح لمكناس، فاس، تروح لتلمسان، تروح للقالمه، تروح كاع تلقى نفس ال style هذا. كان يعني ما كانتش مروك ولا ما كانتش الجزائر، ما كانتش تونس، كانت كي شغل غير بلاد وحده. بارك الله. حنا غير الاستعمار فرقونا. وزيد هذايا. الله يبارك. 9 قرون، شوف، تقول جديد. 9 قرون، مازال غرفة الإمام. غرفة الإمام. مقصورة. غادي تدخل كاميرا دروك هكا في الظلمة ونوريك كيفاش كانت المعيشه، ومن بعد غادي نشعل لك الضوء، continuer الفيديو ديالك. يعني حبيت تورينا انت بكري كيفاش كانت الناس عايشين في الظلمه. ها العيشة تاع بكري، كان غير الكانون، كان الكانون هو اللي كان يلم العائله، تكسر على الكانون، العشاء على الكانون، ومن بعد كي يطفى الكانون التقصيره تكمل. voilà، ها العائلة كيفاش عايشه. لا صح، كانت المراة كذا مع ال bébé تاعها ها. احنا اطفال بوسمغون، احنا اطفال بوسمغون. ايه، قولوا لنا حاجه، واسمك انتايا؟ واسمك انت؟ جلايلي. وانتايا؟ جلايلي كيف؟ لا لا، اسمك اسمك. اسمي جلالي. جلالي. وانت؟ جلالي. وانت؟ جلالي. وانت؟ بلايلي. وانت؟ محرز. لا لا. هذو كاع واسمهم جلالي. انا محرز صغير انا. هيا صحيت، هيا bye bye. وريني. هيا شوف، خوتنا العزاز، ننصحكم تزوروا هذا القرية هنايا، يعني قصر ما شاء الله، كلام الحق. السلام عليكم.